السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو بتاعنا النهاردة عن سجق العربيات، هنعمله مع بعض النهاردة بطريقة اشهر المحلات، وان شاء الله انا متأكدة لو جربتيه بالطريقة دي مش هتبطلي تعمليه. عايزة اقولك حاجة كده، اللهم بارك، روعة. طريقته سهلة وبسيطة جدا، كمان طعمه قريب جدا ويمكن زي اللي بره بالظبط واحلى كمان. ان شاء الله هتجربيه بالطريقة دي وهيعجبك جدا. اتمنى منك لو اول مرة بتشوفي قناتي ياريت تشوفي فيديوهاتي وتقيميها، ولو شايفاني بقدم محتوى هادف واستحق اللايك ياريت تدعميني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. ويلا بينا على الفيديو عشان نشوف طريقة التحضير. عندي طاسة على البوتاجاز او جريل، اي حاجة هتشتغلي فيها مفيش مشكلة. هحط فيها نص معلقة زيت وما تكتريش خالص، لان السجق عايزة اقولك هينزل كمية دهون رهيبة جدا، فما تكتريش الزيت. نص معلقة بس كده، وهسيبها لحد ما تسخن كويس جدا. عندي نص كيلو من السجق، طبعا فصلته عن بعضه. هو نصيحة مني يا بنات، ما تقطعيش السجق قبل ما تحمريه، لان عايزه اقولك هيتحول للحمه مفرومه. لو عايزه تقطعيه يبقى تقطعيه بعد التسويه عشان يفضل محتفظ بشكله. هننزل بالسجق بالطريقه دي بعد الجريل بتاعنا ما سخن كويس جدا. السجق ده انا كنت عامله معاه كمان سندوتشات كبده فراخ بس من غير قوانص. وخلاص كده هنشوح في السجق لحد ما ياخد لون جميل جدا، هنشوفه مع بعض دلوقتي. عايزه اقول لك طريقته تحفه وسهله وجميله جدا. السجق ده اكله المستعجلين، لو انت مثلا في الشغل وراجعه متاخره، عايزه اقول لك السجق ده مش هياخد معاكي 10 دقايق مع مكرونه اسباجيتي كده، هيبقى تحفه. شايفين كميه الدهون اللي نزلت؟ كميه كبيره جدا. عشان كده قلت لك في الاول ما تكتريش ماده دهنيه، وكمان نص معلقه الزيت دي لو حابه تستغنى عنها مفيش مشكله. اوقات كتير جدا ما بضيفش نص معلقه الزيت دي وبحمره كده في الجريل بدون اي اضافه ماده دهنيه. شايفين خد لون جميل جدا. وكمان شايفه كميه الدهون، كل ما هتحمري فيه كل ما هتلاقي كمية الدهون اللي نزلت منه بتزيد. وخلاص كده بعد السجق ما خد لون جميل جدا، دلوقتي هنشيله خالص من الجريل. شايفه واخد لون جميل جدا. اتمنى منك لو لسه مكمله الفيديو لحد دلوقتي ياريت تدعميني باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس عشان يوصلك مني كل جديد. لو لقيتي كده صباع سجق ما تحمرش حمريه عشان كله يبقى واخد لون زي بعضه. وخلاص كده بعد ما شلت كل كمية السجق، هوريكي دلوقتي ان نسبة الدهون اللي نزلت من السجق كمية رهيبة جدا. عشان كده قلتلك ما تضيفيش زيت كتير في الاول، وكمان ممكن تستغني عن نص المعلقة اللي ضفناها. شايفة كمية الزيت دي هننزل في معلقة كبيرة من التوم المفروم على الزيت اللي نزل ده من السجق. عايزة اقولك الريحة في الوقت ده كانت جنان. ان شاء الله هتجربيها هتعجبك جدا. البهارات اللي في السجق مع الدهون عايزة اقولك كانت ريحتها تحفة، وكمان طعمها كان جميل جدا. هنشوح في التوم كده لحد ما ياخد لون ذهبي، ما تغمقيش التوم. وكمان عندي حوالي 3 طماطميات كده قطعتهم قطع صغيرة، وهنزل بيهم على التوم وهسيبهم لحد ما يتسبكوا. بس قبل طبعا ما نسيبهم يتسبكوا هنضيف لهم البهارات. هنضيف كده ربع معلقة من الفلفل الاسود، وكمان ربع معلقة من الكزبرة. الكزبرة بتدي طعم جميل جدا مع السجق. وكمان هنضيف نص معلقة من البابريكا عشان تدينا لون جميل جدا للطماطم. لو الطماطم بتاعتك حادقة ضيفي ربع معلقة من السكر، بس الطماطم اللي عندي بصراحة كانت ما شاء الله مسكرة فانا ما ضفتش السكر. وهنضيف حاجة بسيطة جدا على طرف المعلقة من الملح، لان السجق عايزة اقولك مملح وفيه طعم الملح كتير، فبصراحة انا ما ضفتش ذرة الملح اللي شفتيها دي، كان طعمه مظبوط وجميل جدا. خلاص كده سبت الطماطم لحد ما اتسبكت، دلوقتي هننزل بالسجق وهنقلب السجق مع الصلصه دي كده تقلبتين 3، وهنسيبه لحد كده ما يتشرب شويه من الصلصه. واخر حاجه هنضيف الفلفل الرومي. بس طبعا هنسيب السجق الاول كده يتشوح مع الصلصه. شايفين المنظر ولا الريحه في الوقت ده كانت تحفه؟ وخلاص كده بعد ما خدت كده غلوتين في الصلصه، دلوقتي هننزل بحوالي 3 حبايات من الفلفل، وكمان نص حبايه من الفلفل السبايسي لو حابه تستغنى عنها مفيش مشكله. وهننزل بالفلفل وهنقلب لحد الفلفل كده ما يدبل شويه. وبكده اكلتنا تبقى خلصت، واكله ما شاء الله سريعه جدا، وعايزه اقولك ما بتاخدش من وقتك وقت، هم 10 دقايق بتبقى الاكله جاهزه وجميله جدا.
كمان في نفس الوقت طعمها بيبقى تحفة. كل الاولاد بتحب السجق مع الكبدة طبعا. وخلاص كده في الوقت ده لو انت حابه تقطعي السجق، شايفه بالمعلقه بيتقطع معاكي بكل سهوله. مجرد كده ما بتضغطي بالمعلقه بتلاقي السجق اتقطع معاكي، وبكده السجق فضل محتفظ بشكله، وكمان ما تحولش اللحمه مفرومه. طريقه جميله جدا، اتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. وخلاص كده السجق بتاعنا بقى جاهز. تقدري تقدميه مع مكرونه زي ما قلتلك، كمان تقدري تحشيه في عيش فينو او عيش بلدي. بصراحه انا بحبه مع العيش البلدي اجمل، بيبقى طعمه جميل جدا. خلاص كده السجق بقى جاهز، يلا بينا نقدمه مع بعض. هنقدمه مع فينو، كمان هقدمه مع عيش بلدي. هناخد كده السجق وهنحطه في الفينو، كمان هناخد حبه من الصلصه اللي هي طعمها تحفه، عايزه اقولك طعمها خطير. وكمان عيش بلدي اللي هو العيش بالرده بتاعنا ده تحفه. بصراحه بحبه مع العيش البلدي احلى بكتير من الفينو. اتمنى ان شاء الله يكون الفيديو نال اعجابكم، واشوفكم في فيديو جديد، ومع السلامه.